Bonjour, كيف دايرين لاباس عليكم؟ J'espère que vous allez bien. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوني dans cette nouvelle vidéo. Alors la vidéo ديال اليوم غادي تكون بواحد لا فيديو على لي كور دو لانغ. غادي نبدا معكم ان شاء الله لي كور دو لانغ بما انكم ما فاهمينش بزاف ديال لي كور وغادي نبدا بلو بلو سامبل وغادي vers لو بلو ديفيسيل. Alors اليوم غادي نخدموا ان شاء الله لا فوكاليزاسيون بيان دس ديال فوكاليزاسيون وغادي نربطوه كذلك مع لي رومون اللي عندكم في لو بروغرام ديال بروميير اني باكالوريا. الوغ لا فوكاليزاسيون واحد الحاجه اللي مهمه بزاف عندكم سورتو انه عندكم دي رومون اللي اون ريلاسيون افيك سو كور لا. شنو هي لا فوكاليزاسيون؟ التعريف ديالها شحال من تيب فيها وشنو هما لي تيب ديالها كل واحد وشنو كيخص، هادشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله في هاد لا فيديو. الوغ لا فوكاليزاسيون باش هكذا نكونوا واضحين من الاول، فوكاليزاسيون سي لو بوين دو فيو بيان لونغل دو فيو، يعني هي وجهه النظر ديال لو ناراتور. يعني ملي كيكون لو ناراتور كيكتب لنا واحد الروايه اولا واحد القصه، كتكون عنده واحد وجهه النظر كيستعملها في الكتابه ديالو. هذيك وجهه النظر ديالو هي اللي كتسمى الفوكاليزاسيون، وانطلاقا من وجهه النظر ديالو كنكونوا عارفين هذيك الفوكاليزاسيون اللي مستعمله في هذاك لو رومان، واش زيرو ولا انترن ولا اكسترن، ça dépend la manière ou bien la méthode par laquelle il est en train d'écrire. Alors كتبان لكم هنايا في الطابلو التعريف ديالها اي لي 3 تيب ديالها. لا فوكاليزاسيون سي لونغل دو فيو بيان لو بوين دو فيو par laquelle le narrateur raconte une histoire، يعني هي لونغل دو فيو بيان وجهة النظر اللي من خلالها لو ناراتور اولا الراوي كيحكي لنا واحد ليستوار. il existe 3 types de focalisation. عندنا 3 ديال الانواع ديال الفوكاليزاسيون: فوكاليزاسيون زيرو، انترن et externe. بالنسبه للفوكاليزاسيون زيرو c'est dans laquelle le narrateur est plus grande que les personnages. يعني هي لا فوكاليزاسيون كيكون فيها لو ناراتور كبر من لي بيرسوناج. كيفاش؟ يعني هو كيكون عارف اكثر من لي بيرسوناج، كيكون عارف يعني كيكون زيرو كيكون عنده علم او على درايه بالاحداث اللي كيكونوا كيوقعوا او الاحداث اللي مازال عاد غادي يوقعوا. يعني هو كيكون كبر من لي بيرسوناج، كيعرف الاحداث اللي غيديروا دوك لي بيرسوناج قبل ما هما يديروهم. يعني هو كيكون هنا بحال قلنا لو ديو ديال هذوك الاحداث. يعني هو كيكون عارف اكثر من لي بيرسوناج، كيتسمى فوكاليزاسيون زيرو، كيتسمى كبر من لي بيرسوناج. كنرمزوا ليه بهذا الرمز: ناراتور اي est plus grand que les personnages. Le narrateur c'est plus que les personnages. Ou l'exemple اللي عندنا في الروايات هو l'exemple ديال أنتيغون. كيف ما كنعرفوا انه لو ناراتور كيبدا كيهضر لنا parfois كيكون عندنا لو برولوغ كيكون عارف الاحداث اللي واقعين، اولا كيبدا كيشرح لنا اشنو غادي يوقع ولا شنو غادي يوقع مازال كاع ما وقعش. يعني في ليكزامبل ديال انتيغون الا جاتكم كيستيون على لا فوكاليزاسيون امبلويي دون لوفر انتيغون غتقولوا لا فوكاليزاسيون زيرو، حيت لو ناراتور سي بلوس كو لي بيرسوناج، كيعرف اكثر من لي بيرسوناج شنو واقع ولا اشنو غادي يوقع من بعد. بالنسبه لا فوكاليزاسيون انترن سي ايسي لو ناراتور est égal au personnage. هنا le narrateur يكون قد les personnages، يعني متساوي معاهم. c'est le narrateur est lui-même le personnage principal plus l'utilisation de je, de pronom personnel je. يعني هنا كيكون le narrateur قد لي بيرسوناج كيكون متساوي معاهم، وكذلك كيكون لو بيرسوناج كيكون ناراتور اي لوي ميم لو بيرسوناج برينسيبال. يعني هو كيكون نفسه، هو لو ناراتور كيكون هو نفس هو نيت لو بيرسوناج، هو نيت الشخصيه الرئيسيه في ليستوار. ملي كنقول لكم لو ناراتور هو الشخصيه الرئيسيه بيان سور كنتفكروا لا بواطا ميرفي، وكنتفكروا احمد الصفريوي فاش كان كيعاود لنا على لونفونس ديالو، كي هو كاتب او ميم طون ناراتور كيعاود لنا على اشنو وقع. يعني هنا كنعرفوا ان لو بيرسوناج او بيان لو ناراتور اي لوي ميم لو بيرسوناج برينسيبال اللي هو احمد الصفريوي اي لوي ميم لونفون دو سيدي محمد فاش كان مازال صغير، و كيكون متساوي او لم ايغال مع لي بيرسوناج. يعني ناراتور كيكون هو لو بيرسوناج برينسيبال. اي اون بلوس كتكون عندنا لوتيليزاسيون دو برونون بيرسونيل جو، كتكون عندنا الاستعمال ديال
لو جو كيكون لو جو بزاف. وبيان سور ملي غتمشيو لابواط ميرفي غتلقاو لو جو غير كتشاير تما حيت سيدي محمد كيكون كيهضر اولا اولا احمد الصفري كيكون كيهضر على راسو كيبقى يكتب كيستعمل بزاف لو برونون جو. ملي تشوفوا لو جو اولا اون فوا تعرفوا تكون لابواط عندكم لابواط ميرفي سي اوتوماتيكمون لا فوكاليزاسيون انترن بدون منازع هي اللي غادي تكون عندكم في الفوكاليزاسيون. هادشي في حاله تحطات لكم هاد لا كيستيون. وبالنسبه للفوكاليزاسيون اكسترن اللي هي الاخرى هنايا كيكون لو ناراتور صغر من لي بيرسوناج كيكون ما عارفش بزاف على لي بيرسوناج كيكون هو صغر منهم وكنرمزوا ليه بهذا الرمز هذا. لو ناراتور اي كوم اون كاميرا elle est en train de décrire les choses de l'extérieur. هنايا لو ناراتور كيكون عندنا بحال واحد الكاميرا بحال مثلا الكاميرا ديال التليفون ولا ديال المصوره ولا ديال شي حاجه. المهم بحال الكاميرا كيكون كيصور الحوايج غير من برا ما كيكونش كيصورهم من الداخل. يعني هو كيديكري il est en train de décrire les choses telles qu'elles est de l'extérieur ما كيكونش داخل وسط المعمعه ولا وسط الاحداث باش انه يعرف بحال لي بيرسوناج او لا يعرف اكثر من لي بيرسوناج بحال كيف ما شفنا في لانترن وفي الزيرو. هنا الاكسترن تيعرف الاحداث دو l'extérieur يعني من برا كيشوف غير من برا بحال الكاميرا. هادشي اللي كاين بالنسبه للفوكاليزاسيون اكسترن. هادشي اللي كاين بالنسبه لا فيديو ديال اليوم. جيسبر راه فوكاليزاسيون شي حاجه اللي ساهله وما فيهاش زعما تعقيدات. هذاك الشيء علاش بديتها معكم. ان شاء الله غنكمل معكم. كتبوا لي فقط تحت هاد لا فيديو هادي لي كور دو لونغ اللي انتريسي بهم باش انني نمشي نخدم لكم عليهم ونشيرشي عليهم ونحطهم لكم ان شاء الله في لاشين. وكتبوا لي اقتراحاتكم ولا اي حاجه. خليوا لي دي لايك الا عجبتكم لا فيديو تهلاو في راسكم وتابوناو سورتو الا كنتو مازالين جداد وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وباش ما ننساش انني راني عندي اون اوتر شين احتياطيه ولا نقدروا نقولوا عليها. المهم كنت بديت فيها ديجا ان اوتر كونتوني ولكن ما كملتش حيت تزيرت مع هاد لاشين وخدمت معكم اكثر. هذيك لاشين الاخرى يلا كنت بديت فيها صافي 2 موا تقريبا ومازال ما حيت فيها تقريبا شي 2 ولا 3 الفيديوهات كنت غندير فيها شي محتوى اخر وما كملتش فيها. المهم انا اعتبروها لاشين احتياطيه في حاله الله يحفظ لا قدر الله مشات هاد لاشين تلقاوني تماك. الله يحفظ هكا نقول صافي تابونا ولا غتلقاوها في الديسكريبشن ولا غنخلي لكم سميتها هنايا والسكرين شوت ديال لاشين. تهلاو في راسكم حتى لإنوتر فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.